She's a Mona Lisa. Les amis، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ عرفتوا، يلا دابا كنت كنصور لكم واحد la vidéo، داكشي علاش راني مكيجه ومعدله ومزوقه، غن démaquiller وجهي. قلت نبدا معاكم هاد la vidéo هادي دابا. شنو شعري؟ عرفتوا، مانيش عارفه شنو هو المشكل اللي كاين في الاضاءه، ما راهاش عجباني الاضاءة نهائيا. بغيت باش نشعل لكم غير ال ring light راها مشعوله، بغيت باش نشعل غير الضواو اللي عندي. بلاتي نوريكم هاد الضواو اللي عندي هنايا ديال هاد الضواو اللي عندي هنايا ديال la coiffeuse. باش نشعلهم خاصني واحد الراس اللي راني دايرة فيه ring light، خاصني واحد الراس اللي ندير فيه داك ال prise باش يشعل. هنا غادي ن démaquiller. قبل كل شيء، عرفتوا، dernièrement البنات ما بقيتش كنحمل المكياج. دابا راني درتو غير حيت démaquillant، نمشي نجيب démaquillant ونجي. قلت لكم ما بقيتش كنحمل المكياج كاع في وجهي. دابا راني درتها غير حيت كنت كنصور لكم واحد la vidéo قبل، درت لكم اختي على الروايح. ما عرفتش واش هذيك هي اللي غادي تشوفوها قبل ولا تشوفوها هادي، mais bon، شي علاش درت المكياج. واخا الصراحة عرفتوا، راه حتى في المكياج انا ما بقاتليش شي حاجه، عاد خاصني نشري. داكشي علاش وليت كنعكز عليهم، ما كنبغيش ندير. ما شحال من حاجة تسالات لي، الحوايج اللي كيعجبوني تسالاو لي، بحال les rouges à lèvres اللي كنبغيهم ما بقاوليش. انا كيعجبوني هادوك les marron كذا اللي كيكون اللون ديالهم marron nude، ما بقاوليش، عاد خاصني نشري. ايلاينر كيعجبني مشى، ما بقاليش، تسالا. تسالات لي ماسكارا، تسالا لي anti-cernes، تسالا لي crayon ديال، ماشي تسالا لي، ما نشف. عندي هذا ديال اناستازيا ديال الحجبان، هذا زوين كيعجبني ولكن نشف شويه. باش نغسل وجهي ونرجع نكمل معكم الفيديو. la vidéo ديال اليوم، المهم غدوزو معايا هاد العشية هادي. راه عندي بزاف ما يدار. عندي خديت واحد les étagères جداد، عرفتو راني فرحانه، واحد les étagères واعرين على حساب الخدمة ديالي، على حساب البيرو فين غنبقى نستف السلعه، غنوريكم داكشي. وعندي واحد les étagères قدام تما هما اللي كنت كندير فيهم سلعه، غادي نهزهم نديهم للكوزينه باش نستف بهم المواعن، حيت dernièrement شريت بزاف ديال المواعن ما بقيتش كنلقى فين نحط. غن partager معكم بزاف ديال المواعنات جداد خديتهم وصافي. المهم هاد النهار ديال التستاف وديال l'organisation. المهم غسلت وجهي، درت هاد la crème، ياك؟ صافي، اش غادي ندير؟ ما عندي ما نزيد ندير. عندي واحد la crème contour des yeux ولكن بلاتي ونديرها. هاد البيت راني يلاه كي قبيلة باللي جمعتها، زعما ماشي تقولوا الروينه ديال هادي شحال، عاد قبيلة باش جمعتها، mais دابا ما غاديش نزيد نخدش فيها. بلاتي نشعل الضو باش نقادو الاضاءه. قديت la chambre الاول باش، حيت عارفه غادي ندخل هنا لهاد البيت، غادي نستف وكذا، وتابعين التستاف ديال بصح، عارفه بلي غادي نعيا وغادي تبقى البيت هكاك مرونة. donc قلت اول حاجة نبدا بها نخمل ديك البيت، هي اللي غنمشي نعس، هي اللي غنمشي نعس فيها في التالي ديال النهار. نخملها عاد نجي نقاد هادشي اللي خصو يتقاد هنايا. alors كيف ما غادي تكونوا تشوفوا مورايا، خديت des étagères جداد. alors هادي la chambre ديالي ديال الخدمه، كانوا عندي فيها déjà واحد les étagères. نقلب الكاميرا باش نشرح لكم باش تفهموا. هذه هي la chambre ديالي ديال الخدمه. انا normalement les étagères اللي عندي هما هادوك وهادو مستفى فيهم سلعه، ولكن المشكل اللي لقيته هو انه هاد les étagères الشكل ديالهم شاد l'espace بزاف ولكن ما هزليش السلعة بزاف، حيت كيف ما كتشوفوا كيبقى هاد l'espace. كون كانت واحد l'étage هنايا كتفرق، كنت غادي نقد نحط هنايا stock وعاوتاني هنايا نحط stock واحد اخر. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ alors كيبقى لي هاد l'espace خاوي ومفرق على des casiers مربعات، بحال جاتني التستيفه ماشي هي هذيك، شاد l'espace بزاف ولكن السلعة اللي شادها ما شادش بزاف. نفس الشيء بالنسبة لهاد les étagères عاوتاني اللي عندي، شوفوا فيهم هاد العلو هذا بزاف، هاد l'espace هنايا انا ما نحتاجش هاد l'espace عالي، نحتاج غير قد هكا تقريبا، نحتاج غير قد هكا باش تبقى لي هنايا تكون واحد الطبقة اللي نحط فيها حاجة واحدة اخرى. alors وشنو درت؟ commandيت هادو، خدمهم لي واحد النجار، خدم لي داكشي، عرفتو كيف ما كنت باغياتو. يلاه كي قبيلة باش جابوا لي هاد les étagères هادو. alors راهم هادو جوج، هادي وحده وهادي وحده، راهم غير voilà هادو، هادي وحده وهادي وحده، راه غير راني حطاهم حدا بعضياتهم. والحاجة الزوينة اللي دارها لي، عرفتو تهلا فيا، قال لي فرقت لك الطبقات بزاف باش تستفي داكشي على خاطرك. دار لي بزاف ديال الطبقات. والتحت الحاجة اللي كنت باغياها هي دار لي هاد الباب. هادو على حسب stock، بعض المرات كتكون عندي شي حاجة ديال stock كنبغي نديرها هنا، donc هادي دارها لي باش نستوكي فيها داك الشيء كامل اللي نكون باغا انني نستوكي. علاش جبت هاد les étagères؟ حيت شوفوا، هادوك déjà عامرين بسلعه ياك، وهذا عامر. شوفوا السلعة فين عندي محطوطة دابا. هادي arrivage جديده، راه يلاه كي جات. الا كنتو باغيين تعرفوا اكثر ولا تدخلوا عندي la page انستغرام ديالي. هادي سلعه يلاه كي جات. شوفوا هنايا هادشي تاني، هادي كاملة سلعه. والكارثه شوف، وليت كنحط في البلاكار، حاطه كسوتي الفوق وحاطه سلعه لتحت. المهم ها نتوما شوفوا هادشي كامل سلعه. عرفتوا هذا راه عامر، راه vraiment عامر. شوفوا شوفوا حتى لاش كيوصل، شوفوا حتى لاش كتوصل يدي. هذا راه عامر، donc هادشي كامل ما غيهزولي غير هادو. عرفتوا والله العظيم الا راني فرحانة بزاف بهاد les étagères. باقا عاد باغا نستف فيهم السلعه، نشوف هادشي كي غادي يجي. عرفتوا واحد التغيير والله العظيم الا زوين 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 بزاف. عرفتوا انا خدمتي هي اعز حاجة عندي، وفاش كنجيب هكا des étagères وكذا والله العظيم الا كنفرح. donc هادو اصلا كيبانوا plus professionnels على هاديك وهاديك. هادو اصلا تخدموا على اساس باش تحط فيهم سلعه، ماشي على اساس شي حاجة واحدة اخرى. وهذا غادي نديه للكوزينه، هذا غادي يمشي للكوزينه، حيت كيف ما قلت لكم شريت بزاف د الحاجات ما بقيتش كنلقى فين نحط. اول حاجة نبداو بها هي غنخوي هاد les étagères باش نعمر هادو، وهادو غادي نجيب لهم بلاصتهم هنايا. المهم ها نتوما معايا. غادي نجر دابا هاد les étagères باش غنجرهم باش نديهم دابا للكوزينه. خصني نخوي لهم بلاصتهم في الكوزينه. الثلاجة غنجرها شوية لهاد القنت هذا عاد باش نخلي داك l'espace تما les étagères باش نجيبهم. ما عرفتهمش واش جاو ولا لا. بعدا الدخلة ما ضيقوليش الدخلة، باقا الدخلة فيها الدخلة ديال الدار متيسعه. غادي نحيد هادي، غتحيد من هنا حيت راها معمره عليا. غادي نحيد aussi هذا حتى هو غادي يدخل هنايا. المهم غادي نحاول كل حاجة نلقى لها بلاصتها. الكوزينة كنت كنفضل شي rangement هكا اللي يكون كيتسد باش نحط فيه داخل الماعن ونجمع ليه كاع الحوايج. ولكن دابا puisque انا خديت هذوك les étagères، بلاتي راني عوجانه، puisque انا خديت هذوك les étagères على حسب السلعة، donc هذا بقى لي خاوي. قلت نجرب، غادي نحطو هنا ونعمر فيه الحوايج. الا جا هو هذاك، sinon الا ما جاش زوين غادي نشوف من بعد، نشوف النجار يخدم لي شي meuble يجي هنايا باش يجمع لي الماعن. غادي نوريكم قبل، غنوريكم الماعن اللي خديت جداد، كاين بزاف. المهم غادي نبدا نوريكم حاجة بحاجة. خديت بعدا اولا خديت هادو، خديت منهم 6، راهم هنايا عندي غير 5، وحده راها عامرة. هادو على حسب راكو عارفين دوك تقاوت هكا، بحال في ال goûter ولا كنديرو فيهم الزبدة، نديرو فيهم زيت الزيتون، نديرو فيهم شحال من حاجة، الصراحة كينفعوا. هادو je pense ب6 دراهم الواحد. من نفس الشكل خديت طباسه، هادو خديت منهم 6، حتى هاد الطباسه هادو كيتحتاجوا بزاف. كانوا عندي وحدين خديتهم قبل كبارين، غادي نوريهم لكم حتى هما. كانوا كيجيوني كبار وزدت هادو. صغيورين. هاد الطباسيل هادو تاني الا حطيتو كلشي جبتو في البيض. هادو خديت منهم ستة، زوج عندي راهم عامرين، ومهم هما باقيين هنايا ربعة. حتى هادو خديت ستة. خديت هادو راه déjà عامرة فيها الحوايج. خديت هادو كينفعوا بزاف صراحه، كتخلطوا فيهم شي حاجه. ولا انايا خديت وحده كبيرة وخديت وحده صغيرة عليها. هذه خديتها ب 25 درهم والصغيرة شوية صغيرة عليها، راه عندي في الثلاجة فيها salade نجيبها. هادو شحال وانا كنقلب عليهم وطحت فيهم غير بالصدفه. خديت براد، شوفوا هذا على حسب الضياف، خديتو في المهم فيه الصفر والابيض. وخديت صينيه، voilà، براد خديتو ب 280 درهم والصينيه خديتها ب 200 درهم. وخديت هادو خديتهم ب 30 درهم للواحد. فاش كنت في كازا ما كنتش كنشري المواعن بزاف حيت ما كناش stables، كنا كنديبلاصاو بزاف اصلا. ومزيان ما شريتش المواعن بزاف وراني حصلت فيهم في الرحيل. عرفتوا شحال من حاجة تهرست لي في الرحيل؟ قلتها لكم في الاول فاش كنت كنرحل تهرسوا لي بزاف المواعن وما كنتش كنشري بزاف. حتى جيت هنا عاد بقيت كنشري، كل مرة كنجيب حاجة وما بارطاجيتش معكم، عمر ما جابتها الفرصه. دابا غادي نوريكم كلشي داكشي اللي شريتو ضربه واحدة باش نستف هنايا. ثاني هادو خديت منهم جوج قوابس، ضربه واحده، 12 كاس. هادو صراحة والله ما عقلت على الاسمنه ديالهم. غير dernièrement هادو على حساب محمد، كيدي لي كيسان من الدار كيعمر فيهم القهوة وكيمشي ما فين كيحط الكاس. ودابا كان عندي واحد ال service هكا، كانوا عندي مجموعة فيها ستة د الكيسان، واحد ناقص ما عرفتوش فين مشى دارو. donc مشى هاد المرة شرا كيسان ديالو ديال القهوه. هادو شريناهم من كارفور، 9 دراهم فيهم سته. هادو dernièrement هادو شريت منهم ستة ب 8 دراهم الواحد. هادو في الصيف كنت كندوز عليهم ديما عند داك السيد، كانوا كيديروا 5 دراهم. مع هاد الزيادة كلشي زاد، رجعهم 8 دراهم. شريت ستة، باقي عاد خاصني نزيد، راني نديرهم في واحد القجر معمره فيهم. المهم هاد الشيء راكم تشوفوا، باقي عاد خاصني نزيد منهم. شريت هذا ثاني والله ما عقلت، هذا شريتو 30 40 درهم 50، ما عقلتش والله ما عقلت. المهم هذا ال moule هذا وهادي كيعجبوني هاد les spatules البنات، كينفعوا فاش كتكونوا كطيبوا شي حاجه، بحال مثلا تكونوا تصاوبوا la crème fraîche، تكونوا تصاوبوا سميتها هكا، كتصاوبوا المايونيز ولا تكونوا كتصاوبوا la sauce béchamel وكيبقى لاصق داكشي في الجناب. donc هادي كتهبط كلشي، كيهبط باش ما كيبقاش لاصق في الجناب. حتى ب 15 درهم يمكن ها هي. وشريت حتى الشيتا، ما لقيتش نفس اللون، انا ما كنبغيش الالوان وما لقيتش. عرفتو هذه شحال وانا محتاجه هذه، ما بغيتش نشريها غير حيت كنلقاها في الالوان، ولكن dernièrement وقفت عليها وشريت في هذا اللون هذا. المهم اليوم النهار الثاني. البارح خليت داكشي كيف ما قلت لكم غادي نخليه هكاك، مشيت نعس لحقاش ما قديتش تهلكت. اليوم غادي نكملوا الروينه. اجيو نهزكم معايا les étagères ديالي، ها هما هنا. دابا غادي نبدا الخدمة في هذا البيت هادي ديال الخدمه، غنهز هاد les étagères من هنا. alors voilà، هزيت هادوك les étagères اللي كانوا هنايا. دابا غادي نهز هاد الزوج، غادي نشوف كي غادي ندير نقادهم. غيجي واحد هنايا والثاني je pense غيجي هكا. غادي نهز هاد البيرو. المهم هانتوما معايا نشوفوا هاد الروينه هادي كي غادي نديروا لها اليوم. بديت تستف شوية تما، استفت هدايا الحوايج اللي خاصني نقدم تما في les étagères. هنايا حتى داكشي ديال الدراري باقي عاد من هنا الروينه. شوفوا شنو درت، جبت معايا التلفازه هنا في هذا البيت باش نجلس نخدم وما نقنطش. راني متبعة واحد المسلسل زوين سميتو بحر اسود. voilà المهم انا نسالي هذا الشيء ونرجع لكم. قديت السلعة وفي خبركم نسيتكم حيت كنت كنصور لكم ال vlog و en même temps خدامه sur انستغرام. قديت stock ومشيت للانستغرام باش ندير لكم stories. المهم هذا الفيديو اللي فاش غادي تشوفوه غادي تكونوا déjà شفتوا les stories ديالي قبل الا كنتو جايين من انستغرام. نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا احسن. قديت هنا، عمرت هنايا. داكشي اللي بقى هنا stock. هادو كيعجبوني، هادو هنايا دارهم لي كيتسدو، قلت له ديرهم لي كيتسدو باش كندير فيهم stock. باقي هادي، بلاتي، باقا خاويه. قديت لكم غير هادو، هي اللي كان عندي بها الغرض اليوم. هادي باقي، عرفتو هاد الكراطن هنايا عامرين تاني، وهذا تاني خاصو يخوى، قلتها لكم déjà البارح، هذا غيمشي للبيت، هذا تاني خاصو يخوى. باقي هذيك الباسينه عامره، هادو عامرين، وفي البلاكار تاني عامر بزاف تاع الحوايج. voilà، غادي نمشي نرتاح وحتى الغدا ونرجع نكمل. دابا خصني نجلس نخدم واحد شوية حتى الغدا ونكمل. les amis، كنتلاقاو الغد ليه. ساليت الستاف، ناري، عرفتو داكشي راه والله العظيم الا عياني. الستاف راه ماشي ساهل، surtout في البيت ديال السلعه. شوف باش كنهبط داكشي كامل وكنولي كنستفو، راه ماشي ساهل. قديت داكشي كامل، enfin ساليتو. صراحة البيت ديال الخدمة باقي خاصينها شي حوايج، حيت دابا من بعد ما قديت هاد les étagères جداد بان لي وشنو غادي يخص وشنو ما غاديش يخص. دابا غنقلب لكم الكاميرا باش نوريكم داكشي كي ولا في البيت ديال الخدمة وفي الكوزينه. انا كنوريكم دابا من الدخلة ديال البيت باش تشوفوا داكشي كي جا. voilà، المهم ها هما les étagères من بعد ما ستفتهم كي جاو، ها الاولين وهادو الثانيين. البيرو جبتو هنايا هو والكرسي. هادوك تما عندي ال ring light وال support ديال التليفون كيبقاو محطوطين هنا. بلاتي، هادو كيبقاو محطوطين هنايا حيت ما عندهمش بلاصة واحدة اخرى. عندي هنا هاد الكرتون اللي فيه الكراتن ديال l'emballage، وثاني عندي هادو الكراتن تاع l'emballage. عندي هادشي، المهم هادشي اللي كنحتاجو في l'emballage راه ضروري ما كيكون محطوط بحال هكا، ما عندوش شي طريقه واحدة اخرى كندير نستفو. وهادو هنا les sachets ديالي ديال الخدمه. نخلي لكم la page ديالي تاع الخدمه، غادي نخليها لكم هنايا. صراحة شفتوا هاد البيت، انا هاد les étagères جبتهم جوج غير بالصدفه، خدمت هاد زوج تاع les étagères، صراحة عجبوني في التستاف ديالهم. واخا هكاك بقى عندي واحد stock راني داساتو في البلاكارات، كنفكر نزيد زوج تاع les étagères كيما راني دايرة وحده هكا وحده هكا، بغيت نزيد وحده اخرى تما، وحده هكا والثانية تجي هكا. عندي واحد الفكرة زوينه، نركب الحجاب تاني. داك الحجاب راني كنعكز عليه، كل مرة كنقول خصني نركبو خصني نركبو. نزيدو واقيلا مع les étagères اللي بغيت نزيدهم، غالبا غادي نزيد شي حاجة ديال les étagères. هاد البيت باقي عاد خاصها شوية ديال الخدمه. المهم عندي هو انه دابا حوايجي مستفين، هو هاد la partie هادي مقاده، داكشي كامل اللي كنحتاجو راه مقاد. les étagères اللي جبتهم هنا، اللي كانوا لهيه وجبتهم هنايا، عمرتهم هادوك ديال الخضره. صراحة المنظر بشع، ولكن حتى نشوف شي شبكات وحدين اخرين في البيض نحطهم تما، وحده ندير فيها بطاطا، وحده ندير فيها البصله، هذيك الشبكة تما فيها الثوم. غنوريكم هنا. المهم درت داكشي اللي كنحتاج بزاف، طباسه طباسه، هادي ديال هادو هنايا ديال السكر، هنايا درت ال cafetière، هنايا درت ثاني هاد ال cafetière، هادي اللي كنحتاجوها في الفطور ديما، وحتى من موراها املو، هادي كندير فيها زيت الزيتون، زيتون، داكشي مهم كنحتاجها في الفطور. هنايا هاد les boîtes درتهم، المهم راه يبان لكم باش عامرين. هادي هنايا هادي الشبكة ديال الخبز، هاد الحوايج اللي كنت ما كنلقى لهمش بلاصتهم كلشي حشيتو هنايا. الشبكة ديال الخبز تما بلاصتها. هنا هاد les pagnes، واحد درت فيه داكشي ديال الميكات، les sachets، ولتحت دايرة stock ديال ال papier hygiénique. وهنا ثاني نوريكم هذاك الشيء ديال stock، مهم la pâte ديال البيتزا، الطون، الكاطو عندي. المهم هنايا داك الشيء ديال اللي كنحتاجوه في الماكلة درتو هنا. تما حطيت طاجين. هنا تاني عندي هاد البواطات هادو اللي فيهم الروز، العدس، les pâtes. الشبكات درتهم، جمعت فيهم داكشي كامل ديال stock. اتاي عندي زايد، قهوة زايده، les capsules عندي زايدين، les pâtes عندي زايدين، اي حاجة عندي زايدة كنعمر في les boîtes، داكشي اللي كيبقى كنديرو هنا. وبالنسبة لهادي راه قلت لكم تستيفه، هنايا درت les moules، داكشي ديال les moules اللي عندي درتو تما. سالي معكم هاد la vidéo هنا. اذا عجبتكم ما تنساوش تابوناو وديروا like وتخليو commentaire، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو واحدة اخرى. خليكم à jour، راني كنحط لكم بزاف تاع الفيديوهات زوينين، ومازال عاد اللي جاي حسن. الا حكرتو dernièrement وليت كنولي شوية active، ما بقيتش كيما الاول كنغبر بالشهر، ب3 شهور، بجوج السيمانات، ب3 السيمانات. كنحاول le maximum نحط لكم جوج الفيديوهات في السيمانه، الا ما قديتش غنحط لكم وحده في السيمانه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحدة اخرى. بسلامه عليكم.